السلام عليكم، مرحبا بكم. هاي أضحية، هذا الكريف العجل هذا رانا نبيعو فيه أضحية إن شاء الله، في عمره 31 شهر أو ضخم الله يبارك. عنده الارتفاع تاعو 1.70 متر بسطح الأرض، le garrot الله يبارك، ها ما شاء الله. وكريف فيه 5 قناطر ونص تاع اللحم، أنا نبيعو فيه. خليكم numéro téléphone تاعي ولا تاع خويا عبد الله، ومرحبا بكم. اللي يحب يتقرب الله عز وجل أضحية، اللي يحبوا يتشاركوا في أضحية ديالنا. ما شاء الله، شوف الله يبارك ما شاء الله، شوف كيفاش راه يبان مع العجل هذا. شوف باش تعرفوا la différence. الله يبارك، أضحية اللي يحبوا يتشاركوا بعجل ضخم الله يبارك، في عمره 31 شهر. ما شاء الله، الله يبارك، ما شاء الله ضخم. هذا ميزان حوالي 5 قناطر ونص صافية، 5 قناطر ونص صافي، ربي يبارك، كتلة عضلية ربي يبارك ما شاء الله. الله يبارك ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أو نقارنوه بهذا الارتفاع، الله يبارك.